حبايبنا احد المتابعين جانا على الخاص قال جربوا جوال بصمة الوجه، والله فكرة. اي والله ما طلعت على الباب. طيب نجرب جوالك بصمة وجه صح؟ اي صار. تخيل جواله يمكن يفتح وجهي. تخيل. شوف الصور كل شيء. اذا مات اقدر اخذ الجوال، ما يحتاج لا اي كلود ولا سوفت وير ولا يتفاعل عليه. ايش رايك نجرب؟ يجي ولا ما يجي؟ شوف طيب هذا جوال شوفه ها مقفل. حط على وجهي. والله فتح. طيب حط على وجهي على وجهي. والله فتح. اقل والله شوف مقفل الشاشه مقفله. حط على وجهي. والله فتح. امل اخترقناك والله اختراق. والله ما في امان الحين.